Enceinte. هو مليحه، قريعه صغيره، تكون قريعه صغيره de telle façon تصب بالراحه. درك نشوفوه est-ce que راهو مليح la colle هذايا ولا لا. Donc بكل بساطه خلاص، مازال درك تشوفوه كيفاش يزيد يقوى plus. درك التوقيت نتايا و la réaction, si vous voulez, تاع ال patient تاعك. ديما كل 30 secondes، 40 secondes تنفس، شوف النار وين جات. Donc il faut se méfier, d'accord? ما تلعبش، il faut se méfier. Donc تهز باش تتنفس، باش يدخل الاكسجين. كيف كيف تزيد تهز الجهه التحتانيه بصح بيدك من تحت باش يبدا يدخل، باش يدخل الاكسجين, si vous voulez. L'explication درك scientifique للاسف ما عندهاش، ال fire thérapie ما عندهاش explication jusqu'à maintenant، بالرغم انه العمر بتاعها فايت 3000 ans avant. عادة لازم تكون معك infirmière وفي يدها كذلك منيشفه واحده اخرى مشمخه ومشيحتها، OK, de telle façon انه نهار اللي خلص تطفي. داك نزيد ننفس المنشور تاعي. شوفوا النار وين جت، il faut نرد بالي وفي نفس الوقت ما نبانيكيش. OK، نهز ونرجع. شوفوا عندي هنايا بدا l'alcool يشيح، ما بغيتش انا المنشفه تخسر، d'accord? ها بكل بساطه ونحيو علينا les gestes هذيك نتاع tapoter ولا. خليك pro، خليك pro، خليك professionnel. نعاود نزيد un peu d'alcool. L'alcool هذايا راهو ناقص، او ما هوش 90 degrés، مستحيل هذايا باش يكون 96 degrés.